مالك كده؟ بص لي كده ليه؟ بس مش ياض، اسمه فارس، فارس الخداوي. طب خد تعالى هنا، خد تعالى ما تتنحش. اجي عادي وانا اخاف منك. اسمع يا ده، لو ابوك ما كانش مربيك انا هربيك. ده اسمك فارس عبد العليم خضر، مفيش لا خداوي ولا سلطان، فاهم ولا لا يا يا رفع؟ مالك ومال الواد؟ بربيه. الواد طالع عينه بكحة ما بيعملش حساب الكبير، فبربيه زي ما ربيت ابوه. ما جابش سيرة ابوها تاني على لسانك بدل ما تزعل. ده انا هزعلك بقى. رفعت سيب الواد، بقول لك سيب الواد. الواد مش متربى يا ادري. روح يا فارس عند جدك. قوم يا رفعت عايزاك. برافو عليك يا ياض، عجبتني، طالع لجدك. إلا ولادي يا رفعت، إلا ولادي، أنت فاهم؟ وعزة جلالة الله ما تشوف ظل تاني لو مسيت ولادي ولا دوست لهم على طرف. ما كفاية بقى يا ست الستات، جيتي عليا كتير قبل الجواز وكنت بقول معلش. مسيرها تتعدل، مش عارفة مصلحتها وبكرة تعرف مين اللي بيقدرها. وبرضه بعد ما بقيتي ليه؟ مكملة ودايسة عليا؟ اوعى تفتكريني راجل هاتية ولا ما عنديش كرامة، لا. أنا بس سايب قلبي هو اللي سايقني معاكي، بس بكفاية. الواد ابني كان له أدب وكان لازم يقف عند حد. اسمعي، أنا مروح وهستناكي في بيتي عشان تعديلي الميلة. أنا من حق أحس إني اتجوزت، ولا أنتي كرهاني للضربة؟ لا مش كرهاك يا رفعت، والله ما كرهاك، بس لازم تبرد ناري علشان اعرف اعيش. لازم اللي مرروا حياتي وحرقوا دمي يتحاسبوا، مش هينفع يفضلوا عايشين مرتاحين على حسابي وحساب اعصابي. وما تسالنيش انت عايزه ايه عشان هقول لك مش عارفه. كل اللي انا عايزاه ان هم لا يعيشوا ولا مرتاحين ولا مبسوطين زي ما انا عايشه مغلوله ومش مرتاحه.